هاد ستار فيها batterie lithium. قول لي الثمن بعدا. le prix ديالو ديال 11000 درهم. 11000 درهم. هاد الموتور ديال 6500 درهم، بالنسبة l'autonomie ديالو 40. طايليك ايكو تا هو batterie intégrée. هذا D90 يلاه دخلناه دابا. يلا هذا. يلاه دخل دابا غير هذا الشهر هذا. هذا زوين. هذا داير 12000 درهم. الثمن ديالو زوين. وفيه l'autonomie 100 كيلومتر. لا graphène. كلهم شتي هادو كاملين garantie ديال العام، ما تبقاش تسول على garantie. دابا هذا على 100. هذا 100 فيه batterie graphène. Batterie intégrée. 100 Plus شحال داير؟ 100 Plus داير 18500. ولكن فيه deux batteries lithium. في جوج batteries. ليثيوم كيتحيدوا. كيتحيدوا وعاد زيد عليها بالنسبة l'autonomie ديالو 150 كيلومتر. 150. كيسوى 13000 درهم. شحال ديال الوقت باش يتشارجا؟ اقل من ساعتين. اقل من ساعتين. هذا عنده batterie وحده كدير 90 كيلومتر لا مشيتي ب 45 في الساعة. هاد la marque هادي سميتها باي. Puissance ال moteur 3000 واط. هذا الثمن ديالو 21500 درهم. 21500 درهم. و la charge ساعتين. تا كلشي ساعتين. ساعتين. عندك هادشي سمعتو عندك. هذا من اللي من بعد هذا؟ من بعد هذا كاين ديال جوج باتريات، ها هو واحد. هذا فيه جوج باتريات، هذا 180 كيلومتر ديال l'autonomie. الثمن ديالو؟ الثمن ديالو 28000 درهم. 28000 درهم. كاين كيطلع ل 180 كيلومتر ديال l'autonomie. هذا كاين عنده 100 كيلومتر ديال l'autonomie. 100 كيلومتر ديال l'autonomie والموتور 2000 واط. الثمن شحال؟ هذا الثمن ما نقدرش نقول لك دابا. ها انت يا موتور بوش. موتور بوش. هذا باش يتشارجا 3 السوايع. 6500 درهم. Puissance moteur. ال puissance 400 واط. داير 18000 درهم. تيضرب 140 كيلومتر. هذا الكي واي دي، هذا موتور ديال الناس ذوي الاحتياجات الخاصة، وحتى الناس الكبار يمكن لهم يستعملوه. تقريبا 14000 درهم و500. هذا XHR داير 13000 درهم و500، تيضرب 120 كيلومتر في l'autonomie. هذا داير les promotions هنا في المعرض، داير 6600 درهم. Normalement هذا الموتور ديال بوش، موتور بوش وفيه deux batteries. 9500. امان 13000 درهم. المحل عندكم في الزرقطوني ياك؟